هنعطش ولا مش هنعطش؟ بنفرط في النير ولا احنا كفراعنه محافظين على ورثنا؟ انا هسيب اجابه السؤال ده في اخر الستيشن. 6000 جيجا وات من الكهرباء سنويا، اكبر مصنع للطاقه الكهرومائيه في قاره افريقيا، عليه صراع عالمي، 700 كيلو متر شمال شرق العاصمه الاثيوبيه اديس ابابا. انا المهندس عمرو يحيى، وتعالوا نعرف اصل الحكايه ونركب ونشرب فنجان قهوه، واعملوا لايك سبسكرايب وشير علشان المعلومه توصل لكل الناس. اشوفكم بعد الفاصل. وعلشان نعرف اصل الحكايه لازم نرجع بالزمن حبتين ثلاثه زي ما عودتكم دايما. هنرجع لغايه 2750 ل 2950 قبل الميلاد، لما القدماء المصريين بنوا اول سد عرفته البشريه، سد يعتمد على الجاذبيه بارتفاع 11 متر وعرضه من فوق 106 متر وعرضه من تحت 80 متر، وكان وزنه 10000 طن، وقدرته الاستيعابيه 6 مليون متر مكعب من الميه، وسموه سد كفاره او باللغه العربيه سد الوثنيين. بس السد ده انهار لانه ما كانش حاجب للميه وسبب فيضانات وقتها. وفي 2000 قبل الميلاد اتعمل سد ترابي ضخم شبه السدود الجاذبيه في بلاد ما بين النهرين، وكان مانع لتسرب المياه لان جداره كان معمول من الطين، واتسمى السد ده بسد النمرود في شمال بغداد عبر نهر دجله، واتبنى لتغيير مسار النهر ومساعده في ري المحاصيل. وبعد 100 سنه بعد الميلاد اتعمل سد اسمه بونت دي سينيرو من صنع الرومان، وكان الرومان اول من يستخدم الخرسانه والملاط في السدود. في 1280 بنوا المغول سد على شكل قوس وسموه كيبار، وده سد جيري قريب من مدينه كوام القديمه، وارتفاعه 26 متر وطوله 55 متر وسمكه عند القمه 5 متر ونص، قطره 38 متر. وفي القرن ال17 بنوا الاسبان نوعين من السدود، السدود المقوسه والسدود الجاذبيه، وفي 1736 طلع اول كتاب عن تصميم السدود. المهم خلاصه الكتاب ده بتقول ان اساسات السدود دايما بتبقى من الصخور الصلبه، وقدم الفكر الحديث لتصميم السدود زي سدود متعدده الاقواس، واقترح ان السدود المقوسه محتاجه دعامات على الاطراف، وطلع نوع جديد من السدود اسمه السدود المقوسه المدعمه. واقدم مثال على السد المندريغو وسد مير الوم دام، والسدود دي اول سدود قادره على انتاج الطاقه الكهرومائيه في البشريه. وبعدين نقلوا الاسبان تقنيه السدود للامريكتين، واتعمل سدود داعمه صغيره لغرض الري في كاليفورنيا زي سد ذا اولد ميشن سنه 1770 في نهر سان دييغو، وكان السد حاجب للمياه ارتفاعه متر ونص ومصنوع من مواد البناء وقذائف الهون. وفي 1850 ابتدى عصر جديد في كاليفورنيا لانها كانت بتعاني من الجفاف وقتها، وفي الجزء الجنوبي حاليا في 1400 سد. وفي 1884 اتبنى سد بير فاليه، وفي 1900 ل 1950 ابتدى عصر الازدهار الزراعه في كاليفورنيا، ومن 1950 ل 1999 بدا النمو السكاني يزيد في الحرب العالميه الثانيه، واتبنى سدود زي دون بيدرو وسان لويس وترينتي دام، وكلها بتزيد قدره الاستيعابيه ل 2 مليون فدان. وحاليا انتهوا من بناء 3 سدود رئيسيه، اكبرهم هو سد ذا ايست سايد في مقاطعة ريفر سايد، ساعتها التقديرية 800,000 فدان. طب ايه هي انواع السدود؟ وايه الغرض الاساسي من بنائها؟ وايه علاقة الكلام الكتير ده بسد النهضة؟ اسئلة كتير محتاجة اجابات، بس ناخد شوية قهوة الاول علشان نكمل اصل الحكاية. وعلشان نكمل اصل الحكاية لازم نعرف يعني ايه كلمة سد. السد باختصار هو هيكل من صنع الانسان يستخدم بشكل اساسي لحجز المياه وتكوين الخزانات للري، وظهر له استخدامات تانية زي انتاج الطاقة الكهرومائية وانتاج الهيدروجين الاخضر. واللي فيكم ما يعرفش يعني ايه هيدروجين اخضر يراجع الستيشن بتاعت النيل الازرق والهيدروجين الاخضر، وحاسب لكم الرابط فوق. وحاليا في 50,000 سد في جميع انحاء العالم، امريكا بس فيها 5500 سد، والصين 19,000 سد. طب ايه هي انواع السدود؟ وزي ما قلنا ان الاصل في بناء السد هو حجب المياه، تعالوا نعرف ايه هي انواع السدود حسب استخداماتها. 1. الدايفرجن دام او سد التحويل، وده باختصار سد بيحول مجرى النهر وفيه مساحه تخزين المياه في خزانات بنفس مستوى النهر، وبيكون فيه مضخات علشان تحول المياه. 2. ستورج دام او سد التخزين، وده اكتر نوع انتشارا علشان هدفه مش تحويل مجرى النهر، ده معمول للاحتفاظ بالمياه لغرض الزراعه وانتاج الطاقه بانواعها. السد الثالث ديتنشن دام او سد التوقيف،
وده معمول علشان نمنع حدوث فيضانات بتأخير تدفق المياه. والنوع ده ما بينتجش طاقة، بس بيأخر المياه ونبتدي نسرب المياه تدريجيا علشان ما نعملش فيضانات. طب ايه حوار الطاقة الكهرومائية ده؟ الطاقة الكهرومائية ظهرت من 2000 سنة تقريبا لما كانوا الإغريق بيستخدموا دواليب المية اللي موجودة عند مصبات الأنهار. وفي عصرنا الحالي بيكون في توربينات موجودة في جزء منخفض من السد، والمية بتنزل على التوربينات تحركها. وفي نفس ذات الوقت التوربينات بيكون فيها عمود متوصل بأبراج الكهرباء علشان تنتج الطاقة اللي تطلعها تروح لشبكة المدينة على طول. وعلشان استمرارية الكهرباء يستخدموا سدود التخزين علشان يضمنوا وجود مياه على طول. طب ايه حوار سد النهضة؟ دي ورقة منشورة لتثبين سد النهضة بالرسومات، وهسيب لكم الرابط بتاعها في المصادر تحت. المهم الورقة دي مكتوب فيها ان السعة القصوى التصميمية لقنوات تحويل مجرى نهر النيل 14700 متر مكعب في الثانية، وبحسبة بسيطة كده 14700 في 60 ثانية في 60 دقيقة في 24 ساعة في 365 يوم هتطلع 463 مليار و579 مليون و200 ألف متر مكعب في السنة. وفي أوقات الجفاف 2700 متر مكعب في الثانية، وبنفس الحسبة هتطلع 85 مليار و147 مليون و200 ألف متر مكعب في السنة. طب حصة مصر والسودان من النيل كام؟ نهر النيل بينتج 70 مليار متر مكعب في السنة، متقسمة 55 مليار ونص لمصر و18 مليار ونص متر مكعب في السنة للسودان. والأرقام دي حسب الاتفاقية البريطانية سنة 1929 و1959. المهم نرجع لخزان المياه بتاع سد النهضة. الخزان ده استيعابه 70 مليار متر مكعب في السنة، يعني باختصار حصة مصر والسودان في سنة واحدة مجتمعين. وفي نفس الورقة بتقول انهم بعد ما هينتهوا من الملء الثاني للسد في قناة تصريفية في نص السد هتصرف الزيادة، وسرعة تصريفها 518 متر مكعب في الثانية. وبنفس حسبتنا الجميلة 518 في 60 في 60 في 24 في 365 هتطلع 16 مليار و335 مليون و648 ألف متر مكعب في السنة. والرقم ده هيتوزع على مصر والسودان. طيب السد العالي بينتج كهرباء قد ايه؟ السد العالي بينتج 2000 ميجا وات في السنة، يعني نص احتياج مصر للكهرباء، وبيحتاج يخزن 132 ألف متر مكعب في السنة. النيل مش للشرب بس، ده للري وخصوبة التربة والطاقة. بمعنى أدق، من يملك النيل يملك الحاضر والمستقبل. اتشرفت بمعرفتكم، ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير للقناة، ولو بتتفرجوا من على الفيسبوك لايك وشير للصفحة علشان المعلومة توصل لكل الناس. وما تنسوش تبص على المصادر. ويا ترى هعمل السيشن الجاي عن ايه؟ سلام عليكم.